احترمي نفسك عمو، شنو نشب؟ ولك نشب نشب. احترمي نفسك عمو، عيب، اكبر منك، لا تغلطين. عمو، قصدي من هذا. وش دا قولي كاتشب وانا عبالي تغلطين علي. عمو، بيش هاي؟ عمو، هاي ب20. عندي بس 15، ما يصير ب15؟ اي عادي حبيبتي، خذيها. قال 25 ورجع الباقي. لا، هي الكعبة قطتني. هاي ايش جاي تسوين يا معودة؟ البارحة وقعت من الدرج ورحت للدكتور وطاني عصارة، قال لي دهن المكان اللي وقعت عليه. من البارحة لي هسه ادهن بالدرج وما قاعد يروح الوجع، ليش؟ احتمال الدكتور اللي رحتي له غبي. اي والله، هم انا قلت هيك. والله قوم شوف الحجية ايش طابخت لنا غدا اليوم. مسوين بيتزا. هي وين لقت هاي الكلاوات؟ تحط لها خبزة وشوية لحم وتحسبها بروسنا بيتزا. اي والله صدق، عندك علم، البيتزا اللي يسوونها بالبيت هي ثاني اسوأ شي ممكن تاكله بعد اكل مال اليتيم. هاي ليش تحششون على البيتزا مالتي؟ النعال الدوار، انطلق. نرجوسة، هذا واحد منزل فيديو على التيك توك يقول: اذا كانت الانثى وردة فماذا يكون الرجل؟ هسه هذا واحد شي جاوبه؟ أنا أعرف شنو الجواب، الرجل عبارة عن نحلة ينتقل من وردة إلى أخرى. شبيك؟ شو ضايج؟ اليوم جاي اسوق بالسيارة وطلع شيخ بالراديو قال: حاول تبتسم بوجه الطفل وين ما تشوفه. المهم بالازدحام طبقت بصف سيارة بيها طفل، ابتسمت بوجهه، شو هذا زرقني بتفلة، سوى فيضان بوجهي. لما ننتبه له زين طلع شايب قصير، يقول: مو عيب تضحك على خلقة الله؟ ان شاء الله تطلع بجهالك. شنو هاي الصورة؟ تعرفت على وحدة، قلت لها: دزي لي صورتك، اريد اشوفك. قالت: اخاف ما عجبك. قلت لها: لا، اهم شيء الجمال من الداخل. اشوها راح سوت اشعة ودزت لي اياها. ونفوق قام سويت لك حركات. بابا، طينا 500. شو تسوين بيها يا معودة؟ مو هسه نطيتك ربع؟ مو ربع اللي طيتني اياه انشق، واريد اروح اشتري tape لاصقة بال500 حتى الزقه بيه. تطيني لو لا؟ ها، ايش قلت؟ ما اقول بس حكاية وحدة. دخذني اخذني، تعبت. نرجوسة، كان 4000، روح جيبي لنا دجاجة شوي وتعاي. حاضر، بس اخذ له 1000. يعني لازم تقطين دهاك. يلا روحي. شنو هاي؟ شو ما جايبه وياها مقبلات؟ قلت له: عمو، ليش ما مخلي مقبلات؟ قال لي: هم ب4 وهم تاخذين مقبلات. ثق بالله اذا قلت بالعافية خسارة علي. يعني بربك ما ظلت عندك غيرة شوية؟ ما ظلت عندك إنسانية؟ مرتك انتلت قدامك وماتت وانت تطق اصبعتين وتصفق. والله يا سيدي شفتها تهز قدامي وحسبالي جاي ترقص لي. لا يا الكعبة. اسم الله، هاي شبيك؟ جاني بالحلم ابن عمي المرحوم لابس ابيض بابيض ووجهه نوراني وقال لي: مشتهي سمك شوي. والله يا الله سوالي اياهم حرار القدس، هو كان 40 ساعة على السطوح ويبوق طيور. بنت جيران عاجبتني كلش ومن زمان اتمناها، ما دام اليوم خلصت دورة السنة مال رجلها خلي اروح اصارحها لان بعد ما اتحمل. خليكم احط مكياج، دا يجون الخطار ويشوفون بهاي الحالة. ما اصدق راح اعترف لها بحبي، هذا اسعد يوم بحياتي. قبل ما احط مكياج خليني اروح اشوف منو بالباب. تفضل عيوني. شنو هاي وجه الدبس؟ ماك اخبار عن المرحوم بلا زحمه؟ يا مرحوم، تعال تفضل. معودة، شو تفضل؟ اوكي أوكي. والله يا الله يطب لي يوم القاعة ويظل يستعرض، يشوفه يقول ارنولد، وهو عركة بالتعليقات ما عندي. ولك ام لسان، عيب، سكتي. لا ما اسكت، فقعني يطلع من القاعة هيك يمشي وهو كأنه هيكل عظمي، والله يحرقون القلب. حبيبي، ليش تباع القمر؟ بيش يذكرك؟ يذكرني بيك حبيبتي. يما فديت حبيبي، اريدك بعد تتغزل بيه، يما فديتك. حبيبتي، تشوفين ذنيك النجوم؟ اي حبيبي. ريحة حلقك واصلة لي غاد. شميت ريحة شوي، قلت العشا معلاق، فاريها قلب احترق من كثر ما جوعان، غير يحس ويعشيني. شنو ها؟ يلا خلينا نروح، تاخرنا، يلا يلا امشي. شو صافن؟ بيش تفكر؟ اليوم تعرفت على دكتورة عمرها 50 سنة بس حبيتها من كل قلبي، مو لأن عندها بيتين وسيارة رانج وراتب مال زوجها الشهيد 5 ملايين، لا والله، بس أحس روحي متناغمة ويا روحي. نعم يا سادة، إنهم لأتبززية الصالحين. نرجوسة، راح أقول لك بسر بس مو تحكين. لا تخاف، سرك بسوق. ورق 5000 بسرعة. منين اجيب لك 5؟ دروحي. ترى احكي. حبيبتي قصدي ما عندي 5، هاي 10 بدالها. هذا منو كسر موبايلي؟ اني عندك اعتراض؟ ولك ليش هيك سويتي؟ ترى اقول. فدولك هو موبايل، هاك هذا الثاني كسريه. او او اريد عظم بسرعة. فخر انت الاخ، منين اجيب لك عظم؟ او او ترى اقول. يعني ما يصير هيك بالحسين. طبعا نرجوسه قاعد تكرر للجهال وتاخذ من يومهم. نرجوسه ايش قد تاخذين من يومهم؟ فرب ربع. يعني ما تسوين شيء لله؟ غير خبيثه العاد. شنو رايك بالاسد؟ اخاف من كلب يطلع لي اسد. قاتل الخوف. جاك جاك.